إذن نتكلم الآن عن المؤلف الأردني فلسطيني إبراهيم نصر الله الذي فاز جائزة هذا العام، جائزة العالمي للرواية العربية. نعم. أليس كذلك؟ وهذا لسبب كتابه متأخرا الحرب الكلب الثاني. نعم، حرب الكلب. هل أنت تعرف هذا الكتاب؟ نعم. أريد أن أقرأها. لكن هذا الكتاب نعطي للإخوة للسادة الذين يشاهدون مختصر. إبراهيم نصر الله كاتب مهم، هو أردني لكن من أصله فلسطيني، وبدأ الكتابة ليس كنجيب محفوظ، هو بدأ شاعر، كان يكتب الشعر. شعر. نعم، وله ديوانين أو 3 دواوين. لكن الرجل في مرة كتب قصة قصيرة ووجد أن الناس أحبت هذه القصة أكثر من شعره، فتحول إلى كتابة القصة القصيرة ثم بعد ذلك الرواية. يعني أنا كما أذكر هذا المثل دائما أتذكر المثل في أوروبا عندما يتحدثون عن كاتبة بريطانية اسمها فيرجينيا وولف. هذه فيرجينيا وولف هي بدأت تكتب الشعر وتعطي أشعار، لكن التقت مرة بأحد الكتاب قال لها أنت لست شاعرة، اكتبي القصة أفضل. فكتبت بعد ذلك من الروايات الشيء المهم جدا ومن تيار الوعي المشهور جدا. وهو أيضا يحب صور مآلات تصوير، أليس كذلك؟ نعم، هو له نشاطات متعددة وفي التصوير، واستفاد من الشعر عندما كتب عن هذه الرواية وأخرى سواها. ولذلك إبراهيم نصر الله هو كاتب روائي جيد جدا، أسلوبه يختلف عن أسلوب نجيب محفوظ. لكن أنا أريدك أن تحدد أنت ماذا قرأت له؟ لماذا؟ لأن أحب الأدب وأريد أن أقرأ الكاتب المهم من أنصرنا وأعرف عنه. هو حي الآن وولد في عام 53 من القرن الماضي. وقد قرأت هذا الكتاب وأريد أن أتكلم عنها، وأريد أن أعرف أولا أكثر عن هذا الحرب الكلب الثاني. قد قرأت عنها، عن هذا الكتاب، هذا عن كيف يمكن أن نقول هذا عن المستقبل الباسي. نعم. مستقبل عندما الناس الإنسان قد نسيت كل شيء عن الإنسانية. نعم. والكل يتأثر كل السيء، كل شيء. نعم. هذا كل ما يحدث. لكن حدثنا عن هذه الرواية. هذه الرواية هذا زمن الخيول البيضاء. نعم. زمن. وهذا يشبه عن روايات من محفوظ. هذا أيضا حكايات عن عائلة واحدة قبل مدة 3 أجيال، من بداية القرن العشرين حتى الحرب مع إسرائيل. نعم. وهذا أيضا أسلوبه هذا كما قلت أنت، هذا الوقائية الشهرية. نعم، السحرية هذا. نعم، أنا أحب هذا كثير. وهذا ألوان الهيول، هذا الفارس دائما في كل أجيال، هذا الفارس من اسم واحد، الهمام. همامة. وإذن هذا أيضا حكايات رمزي، والهمامة هذا رمز من البسيط أو الحياة في الماضي، يعني ما كل شيء كان ما يرام. صحيح. ولكن الآن كل شيء ليس ما يرام، أسوأ. في بداية الفلسطينيون الكوريا، هذا الشخص الرئيسي اسمه خالد خالد، وأبوه حج محمد. وفي زمن حج محمد هذا الفلسطينيون في كوريا الهدية. كل اسمه هذا رمزي، اسمه الهدية. هم تحت العثمانية. والعثمانية ليس جيد ولا ليس سيء. هم بعيد جدا، لا يفعل أي شيء للفلسطينيين ويأخذ ضرائب كثير.
ولا يعمل تطور وتطور وكل شيء. وفي ذلك هج محمد والآخرون من هذا الجيل يحبهم، ولكن بعد هذا عندما وصول البريطانية هو أسوأ كثير. فالبريطانيون يقتلهم. هذا خاصة الجنرال الجنرال إدوارد بيترسون، وهو شخص عجيب. هو قاسي، هو يقرأ العربيون ولكن هو أيضا يحب الفارس، هو أيضا يحب الشهر، ويقتل الناس ويكتب الشهر. نعم. هذا الشيء العجيب، هذا غريب جدا. ولكن في هذا هذا قصة أن الحرب ضد البريطانيون. وكما البريطانيون كان أصغر من العثمانية من الأسف. في عام 48 هذا وصل اليهود والزيونيسم الصهيونية هم يسرق قريهم ويسرق بيتهم. كل لابد أن إلى سوريا ولبنان كما لاجئين. نعم. كل سنة هذا. ومن نهاية هذا الكتاب. فهذا كل شيء، هذا الوقائع الصخري، الجو، هذا الهيول يفكرون. الهيول يعرف ما في قلب الإنسان الذي يحبهم. هذا أحيانا مثل التيار الوعي في رأس الهيول. هذا جميل جدا، هذا يحب كل هذا. ولكن هذا أيضا كتاب عن اختفاء الهوية الفلسطينية. نعم صحيح، اختفاء الهوية. نعم. خاصة بعد حرب 48. نعم. إذن هذه الرواية هل يمكن أن تكون تاريخية؟ نعم. هل هذه ممكن أن نقول أن هذه رواية تاريخ؟ لا تاريخ، ولكن هو قد بحث كثيرا. أيوة، بحث كثيرا، والإطار العام للشخصيات والحياة هي التاريخ. كما تحدثنا عن ثلاثية نجيب محفوظ. لكن هنا الرمزية في هذه الرواية كما قلت أنت أنه هي تيار هذا السحري الذي يسير بك من جيل إلى جيل، وكأنك يعني هذا الفرس أو الخيل هنا، الخيول البيضاء، إلى أي شيء ترمز؟ يعني ماذا نستفيد من هذا؟ لماذا سماها الخيول البيضاء؟ هل عرفت لماذا سماها؟ لا. يعني لماذا اختار أن يقول إنه هذه الرواية اسمها الخيول البيضاء؟ لماذا؟ لا أعرف بالضبط لماذا. أنا أقول لك لأنه الخيل في المذكرة الشعبية، في المذكرة الفلسطينية، كلمة الخيل دائما مربوطة. إذا نظرنا هنا، ربما لا أدري إن كانت قد ذكر ذلك. هذا الشعر في البداية، هذا الهيول. نعم الهيول من الريح بالضبط. تماما. الخيل لماذا سمى هذا الخيول؟ لأن الخيل فارس، الخيل حرية، الخيل كانت في التراث العربي والشعر العربي. الخيل والليل. المتنبي الشاعر الكبير المتنبي له بيت يقول: الخيل والليل والبيداء تعرفني. انظر، الخيل والليل والبيداء يعني الصحراء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. لاحظ هذه الأشياء التي يهتم بها. فهنا إبراهيم نصر الله كان له يعني ذكاء أنه اختار أن يكون العنوان هنا هو الخيول والخيول البيضاء. وأيضا في الذاكرة العربية والمخيلة العربية دائما يقول أنه خاصة عند الفتاة أو النساء، يقول لك: أنا أحلم أن أتزوج. هذه الفتاة تقول: أحلم أن أتزوج فارس يأتي على فرس أو خيل أبيض يأتيني ويخطفني. هذه أحلام النساء، من ضمن الأحلام. فالخيل والبيضاء مع بعض هي حلم الفارس الذي سيخلص الأرض ويحرر الأرض. نعم.
قد اشتريت كتاب آخر منه، هذا قد نسيت عنوانه، مثل المصباح من الملك الجليلي. نعم المصباح من الملك الجليلي، وهذا روايات تاريخية. نعم ليس كذا. نعم هذا روايات شخص قد نسيت اسمه، هو يهول دولة هوية فلسطينية تحت العثمانية. نعم. قبل قرنين أو نعم صحيح هذا. ولماذا سميت فلسطين ومن أين جاءت فلسطين؟ نعم هذا الكتاب التاريخي لإبراهيم نصر الله هنا يختلف قليلا. الخيال فيه قليل، هنا في خيال، في تاريخ وهناك خيال، لكن في ذلك الكتاب هو أراد أن يكتب التاريخ، وأن هذه منذ قرنين أو أكثر أنا البلد الفلسطينية موجودة قبل ذلك. له روايات جميلة جدا، وهذه الأخيرة التي قلت عنها هذه رواية جميلة جدا، حرب الكلب الثانية. تذكروا أنه هي الحرب العالمية الثانية أو الحرب العالمية الأولى أو الثالثة، فلذلك هذا المصطلح يعني عندما يقول حرب الكلب، لماذا حرب الكلب؟ يعني أيضا لتعرف أنه كله هو مطاردة، على طول يطارد، مطاردة للإنسان والوضع الذي نعيش فيه. لا أنا أظن أنه أنت أحسنت اختيار إبراهيم نصر، كاتب مهم. هو مهم، ويشبه أن نجيب محفوظ في نهاية أخرى أن كان هو أيضا له أيضا مشكلات سياسية مع المتطرفين. لماذا ما المشكلة في الأردن؟ نفس الكلام هو ما حدث مع نجيب محفوظ. إبراهيم نصر الله كان أكثر شجاعة من محفوظ، هو يرفض الدين، يرفض الإسلام أو المتشددين، لا يقول الإسلام، ولذلك وصرح بذلك أن هناك كان حركات إسلامية في الأردن. وإبراهيم نصر الله كتب رواية جميلة أشار فيها إلى أنهم غير صادقين، هؤلاء يعني المجتمع بدأ يعني ينكمش أكثر، ينغلق أكثر، أصبح المجتمع مغلق بسببهم. نحن نريد الحداثة ونريد التطور، نريد أن نرى العالم كيف يعيش العالم، لكن هذا التيار السلفي أو التيار الديني كان يريد أن يغلق المجتمع من جديد، يغلق المرأة، يدعو إلى عدم التعليم. وإبراهيم صلى الله صرح وأعلن ذلك، لذلك غضبوا منه، وكاد أيضا أن يتعرض للقتل أيضا نفس الشيء. واو. ولكن هذا الفائز جائزة هذا من الوزيرة الثقافية هنا في أبو ظبي، أليس كذلك؟ هذا خور هنا. يعني هذا عمليا كل سنة هناك جائزة الرواية العربية تكون على مستوى العالم العربي كله، وإبراهيم نصر الله حصل على الجائزة جيدة، فاز بالجائزة الأولى، يعني هذا أمر جيد. أعرف أن هذا جائزة ما الجائزة البوكر وسوف ترجم هذه الروايات في العالم كله سوف يعرف هو يستحق الجائزة في المستقبل. نعم. يعني هي أنت تعرف أنه مثلا هي جائزة نوبل هي لها طابع سياسي ولها طابع أحيانا شهرة أكثر، لكن هناك كثير كتاب من أمريكا من أوروبا لم يحصلوا على جائزة نوبل، لكنهم كتاب كبار. نعم. ومعروفين. جيمس جويس نعم. فيرجينيا وولف ما حصلت عليها، ولا يعني كثير من الكتاب. جون كيتس هذا الشاعر الجميل البريطاني ومات وهو زي، وكثير من الكاتب من النرويج أو السويد يستحق الناس لا يعرفون. صحيح لا يعرفون عنهم كثيرا، وفي إفريقيا أيضا وفي كل المناطق. لا أنا أظن أنه إبراهيم نصر الله أصبح معروفا بعد البوكر. جائزة البوكر جميلة أنها أعماله تترجم إلى الإنجليزية وربما الفرنسية لا أدري، وهذا يعني شيء مهم جدا وجميل. نعم. في هل إبراهيم نصر الله أعظم الكاتب الآن؟ هي الآن؟ يعني أنا لا أحب كثيرا هذه المصطلحات، يعني أعظم كاتب، أهم كاتب، أشهر كاتب. أوكي. كاتب مهم. نعم هو كاتب مهم، ربما يكون في الصف الأول
من كتاب ليس في الصف الثاني أو الثالث. نعم هذا صحيح، يقف الآن معه مجموعة من الكتاب في الصف الأول. لماذا؟ لأنه يعني يكتب ويستمر في الكتاب. يعني الاستمرارية، يعني نجيب محفوظ، عندما نكرر دائما نقول نجيب محفوظ نجيب محفوظ. نجيب محفوظ إذا حسبنا كم سنة كتب نجيب محفوظ؟ 90. يعني كتب، لنقل أنه عندما كتب كان عمره 20 سنة، وعندما مات في 95 سنة. يعني هو 60 سنة يكتب، لم يتوقف. إبراهيم نصر الله أيضا لم يتوقف يكتب. لكن أحيانا تجد كاتب مثلا كتب رواية قبل 10 سنوات والآن لا يكتب شيء. فهذا هنا لا يمكن أن نقول أنه هذا في الصف الأول يقف، يرجع إلى الوراء، لأن الناس تريد أن تعرف ماذا تفعل ويستمر. وهذا نصر الله الآن، إبراهيم نصر الله الآن يكتب ومستمر في الكتاب. ومثله في ذلك مثلا بعض الكتاب، هناك كاتبة ربما نتكلم عنها لاحقا اسمها الكاتبة الجزائرية أحلام مستغاني. أحلام مستغاني كل سنة عندها رواية، كل سنة عندها رواية، ورواية جيدة ومهمة. فإذا هذا نقول عنه كاتب في الصف الأول. ما اسمها؟ أحلام مستغاني. أحلام مستغاني. أيوة، أحلام مستغاني هي كاتبة مهمة من الجزائر، وكذلك صديقة كواسيني الأعرج أيضا كاتبة مهمة. فنحن نتحدث هنا عن الكتاب الذين يكتبون كل سنة ويعطيهم عمل. هل قرأت لأحلام؟ لا قرأت، هو عندي كتب منهم. عندي من أحلام، هذا هي. نعم أحلام مستغاني، هذا هي ذاكرة الجسد. نعم هذا ذاكرة الجسد، وهو قديم. هناك أيضا بعده مجموعة من الكتب، كل سنة عندها كتاب. هي كاتبة مهمة جدا. نعم. وسيمي الأروج، وهذا واسيني الأعرج. هذا كتاب قد اشتريته. هذا أيضا كله الوقائية الصخرية. نعم كل هذا. جملكية أريبيا، ما معنى هذه جملكية؟ جملكة وملكة. وملكية. نعم، هو صنع كلمة جديدة هنا من جمهورية وملكية، فصار عنده جملكية. ويتحدث فيها عن ماذا؟ هل قرأت من الكتاب؟ يتحدث عن الجمهوريات التي تدعي النظام الجمهوري كيف صارت ملكية، كالجمهورية الليبية، الجمهورية السورية. هي جمهورية. النظام الجمهوري يكون العمل فيه أنه الرئيس لا يعطي لابنه كالملكية. الملكية هناك، فهو يتفاجأ هنا كيف أنه هذه الدول الجمهوريات تعطي لأبنائها. هذا الشيء أنا أحب كثيرا اللغة العربية. يمكن أن أقرأ الأدب القديم الليلة وليلة، وإذا يمكن أن أقرأ هذا يمكن أن أقرأ كتب من أنصرنا، وكتب من مؤلفين من الجزائر، تونس، ومن مصر، ومن سوريا، من لبنان، من كل بلد من البلاد العربية. إذن هنا يمكن أن نتحدث، وهذا أمر جيد جدا، ولكل من يريد أن يتقن اللغة العربية أن يقرأ للقديم ما هو في القديم، ويقرأ للكتاب المعاصرين. الكتابة القديمة في التراث أيضا شيء جميل. هل قرأت كليلة ودمنة؟ كليلة ودمنة طبعا. ألف ليلة وليلة. ألف ليلة وليلة. المقدمة من ابن خلدون. المقدمة لابن خلدون. هناك كتاب جميل أيضا أنصح أن تقرأه، هو البخلاء للجاحظ. الجاحظ كتاب جميل أيضا، عنده كتاب اسمه البخلاء، وكلها قصص جميلة عن البخلاء والبخيل وكيف. هذا كتاب جميل جدا أيضا البخلاء، مثل كليلة ودمنة. هل إذا أحببت يمكن أن نخصص له وقت ونتحدث عن كليلة ودمنة؟ كتاب مهم جدا. جيد، نتحدث عن كليلة ودمنة والبخلاء في المرة الأخرى. نعم، أهلا وسهلا. أهلا. أنا كما قلت لك في البداية، منذ أن بدأنا أنا أشعر بسعادة. أنا سعيد جدا أننا أتحدث مع الأستاذ الدكتور ألكسندر. وأنا أيضا سعيد جدا أن أتكلم معك يا دكتور ثائر. أهلا صديقي. شكرا صديقي. شكرا.